انت تسمع فيا حرك راسك. يا ودي وين يسمع فيك يا راجل يا ودي. عسلامة الناس الكل. اليوم بالتليفون ما فماش كاميرا، عجبتني فاس التليفون ولا خلينا نركحوا التليفون باش نقولوش ما عادش يعرفوا يصوروا. جيب الافكار، جيب الافكار. باهي احنا توا وصلنا l'hôtel، عندي خدمة مع الاولاد اصدقائي، عندنا guitariste حبيبي وكل شيء وليد نحبوه برشا برشا، فهمت كيف اسمه أبي، نعرف اللي نيته صافية مسكين، ونعرف اللي ما ماهوش ياسر in في ال social media و donc شنو نعملوا له؟ ما نسميه بمقلب الاختفاء، خدموه beaucoup de youtubeurs هكا ولا فهمت؟ قلنا خلينا حدا وجسيته انا وسقسيته نلقاه ما عنده حتى فكرة على الطرح. ربي وفقني لفعل الخير، ما حبيتش نعملوا فيه خاطر تفرجت فيه معايا، donc جربوه ان شاء الله ربي معانا، وكان تكشفنا تكشفنا. الناس الكل تعمل like جميل و subscribe في ال chaîne خاطر قاعدين نقربوا على الاخر ل 90000. حضر روحك يا أبي، ليلتك ليلة. A few minutes later. جهاد توا هز أبي ومشى لل chambre باش يلهيه، donc اني استغلت الفرصة وجيت الكرهبه باش نفسر لكم ال prank بالضبط كيفاش. باش نحطوا أبي في كرسي وجهاد باش يقرا عليه حاجات وباش نركبوها له اللي هو اختفى، نظهروا له اللي احنا ما عادش نشوفوا فيه ونشوفوا شنو باش يصير. donc اني واكرم توا باش ندخلوا لل chambre اللي باش نصوروا فيها وباش نختار له الكرسي اللي باش يقعد فيه أبي باش نتصوروا معاه فارغ، وتوا بعد تفهموني عليه. 5 minutes later. ما فماش مرتي معايا في الفيديو. علاش ما فماش؟ موجودة. بري اخرج. والفازة هذه يلزمها vraiment انسان قارح باش يجربها، ومعايا الاولاد معناها عملوا حس الاولاد. نشوفوهم بشوي بشوي. انت القارح. اللعبة بالحق انا نكونوا ياسر واضحين، اللعبة سهلة برشا، ما يلزمكش تتحرك من كرسيك quel que soit X، حاول ما تتحركش جملة من كرسيك مهما صار، باش نغطيك، باش نقول حاجات، وباش كي نهز بالحق ان شاء الله ربي يوفقني باش نعمل اللي نجمو الكل. هيا c'est tellement délicat اللي عايش خويا رد بالك تتحرك من كرسيك الجنب. نوصيكم على امي واخواتي. donc ناخذوا هذايا، ما لقيناش حاجة افين من هكا، donc نعاونك. باش تقص البحث ولا باش تكمل طول؟ لا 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 ما تنساش ما تنساش ما تنساش، ناخذ واحدة. لحظة لحظة. والله ما تخاف عليك امان الله. هاي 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 باش تعملوا لي عملة خايبة في بالي بيك. كان حسيت يدي تبري ما ترجعش. جيت تحكي بجدك. تحكي بالرسمي. وينو؟ تحكي بالرسمي ولا تفضل؟ شوية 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 شوية، لحظة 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 لحظة، نرجعوا الكل يعني. جهاد وينو موبايله؟ لحظة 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 لحظة. ليه عاد ليه عاد ليه عاد مش هذا اللي فيك، مش هذا. تلعب ولا تحكي بالرسمي؟ كيفاش لعبة كيفاش ترجع؟ جهاد رجع أوباي. وانا ما نخاف ولا صوتي ما تخافها والله والله. جهاد رجع أوباي في ساعة. أكرم أنا نحب نروح. روح هاي روح. جهاد يا أخي تحكي بجدك. يا جهاد شنو هو هذا؟ وين الطفل يا ولدي؟ يا ولدي وين تحكي بجدك؟ ناخذ souvenir au moins. اعطيني نصورك مع الكرسي. أماني أماني جهاد يحكي بجدو؟ ما تخافش ما تخافش ما تخافش ما تخافش ما تخافوش ما تخافوش ما تخافوش. جهاد تحكي بجدك. ما انا عملت انجاز، بس نجم نرجعه، ما تخافوش ما تخافوش. ليش ما نجم نرجعوا؟ لعبة هي. لحظة لحظة. عملنا تحكي به يا ما. جهاد واني نلعب بكل تحت من هاي شو جهاد يزي جهاد امان ليه امان جهاد ليه ليه شنو هو؟ كيف الرسمي ولا فدك ترى وردي يا ما. برا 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 برا. وديش نصور برا. جهاد اني قلبي باش يقف مش فدك تو فدك. وراس خيتي لا تخافها، وراس مش خيتي لا تخافها. تضحك. ما نصدقش. جهاد ليه جهاد؟ ودي برا يا ودي ربي معاك يا ودي. لو اي واحد يسمع في حاجة حتى كان يتكلم ما نسمعوش. ليه ما نضحك بالصدمة مش نضحك. اسمع فينا. انا شنو؟ ايه امان جيبوا. يزي عشو. لا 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 اسمع عشو. ليه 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 جيبوا عشو نرجع. يزي عشو يزي. امان مش قلبي. ما تبكيش. حتى اي وقت حكيت معاك في اي فضلك في اي فضلك حتى ما تقوليش هكاكا. تحكي بجد وينو؟ لحظة لحظة. ليه لحظة؟ يا ودي من بعد حتى يخرج حتى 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 يخرج حتى يخرج. اعملهم نفس اللي عملتهم من الاول. اماني مش هذا اللي حكينا فيه قبيلة. لحظة لحظة. أبي أبي كان تسمع فيا حرك راسك. اسمع فيك يا راجل يا ودي. رجعت تتحرك بالرسمي. لحظة لحظة. أبي كان تسمع فيا اقف. اخي جيت تلعب. ليه عاد ليه عاد ليه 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 عاد. لحظة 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 لحظة. رجعت. لحظة لحظة. أبي كان تسمع فيا قوم مرة أخرى. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. لا اقعد واقف يا أبي، اقعد واقف. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الرسمي تو انت. ليه عاد ليه عاد شنيا تو ليه شنيا تو ليه ليه مش هكا. أبي تسمع فينا نحكي. أبي تسمع فينا. بسم الله الرحمن الرحيم. أبي تسمع فينا. بسم الله الرحمن الرحيم. أبي تو نرجع شوف ترى. قلبي باش يخرج. جيت تحكي بجدك ولا انت قاعد انا نحب نروح. شنو الحكاية؟ لازم تو معلم جيت فدك انا في باليش هكا. الحكاية ليه ما نحب نروح انا. امان شنيا؟ امان جهاد باش يرجع توا أبي. يا بنتي انت صح. امان تعرفوش كيفاش؟ انا نقول اللي تو أبي حل حل برك باش يرجع. sûr. اي sûr sûr ساعتها. لازم تفوت يرجع. الناس الكل طلعوا فوقه. يطلعوا فوقه. واحد اثنين ثلاثة. أبي. هاي صفقوا عليه صفقوا عليه صفقوا عليه صفقوا عليه. باهي بقلبي ولا برجولة؟ باهي ولا مش باهي؟ باهي والله والله. كبست شوية. لا عندك في بالك عندك تكبست. في بالك عندك. علاش قعدت ساكت؟ أسرت ما كبست. اش فيك قعدت ساكت؟ قعدت ساكت على خاطر نقول لك من الاخر علاش قعدت ساكت. خفت لنتكلم ما تسمعونيش بالرسم. والله وقتها وقتها تبدا المشكلة.